وحكي أن صنفا من السعالي يتصورون في صور النساء الحسان ويتزوجن برجال الإنس، كما حكي عن رجل يقال له سعد بن جبير أنه تزوج امرأة منهم وهو لا يعلم ما هي، فأقامت عنده وولدت عنده أولادا، وكانت معه ليلة على سطح يشرف على الجبانة، إذا بصوت في أقصى الجبانة نساء يتألمن، فطربت وقالت لبعلها: أما ترى نيران السعالي؟ شأنك وبنيك، استوصي بهم خيرا. فطارت ولم تعد إليه.